السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنعمل النهاردة أكلة خفيفة لذيذة بيعشقها الملايين، اقتصادية وعلى قد الإيد. كيلو دقيق وشوية سمنة وشكرا. وبفكرة جديدة وذكية هنعمله من غير ما نعجن كتير ولا نبذل أي مجهود، وشوية إضافات بسيطة من البيت هنخليها مغذية كمان. هنعمل إيه النهاردة؟ الفطير المشلتت، أكلة تنفع لآخر الشهر وأول الشهر والله، وتنفع لنص الشهر كمان، ما كله بقى زي بعضه. هنعملها بطريقة سهلة قوي من غير عجن كتير ومن غير إضافات كتير. بس لو أول مرة تشوفيني تعالي نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد إن شاء الله. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. دي الحاجات الإضافات اللي قلتلك عليها دي اختيارية. هنعمل علبة زبادي، ولو عندك شوية قشطة حتى لو 3 معالق كده تمام قوي. ما عندكيش عادي خالص، احنا بس عايزين كيلو الدقيق وخلاص. هنحط بقى دلوقتي معلقة ملح مع معلقتين سكر، وهندوبهم كده مع علبة الزبادي بشوية مية دافية. نضربهم كده بالمعلقة خالص. بعدين هنحط كيلو الدقيق ننخله كويس قوي ونحطه في طبق كبير، وهنبدأ بقى نقلب الدقيق على شوية المية وعلبة الزبادي وسنة الملح ومعلقتين السكر. طيب ليه حطينا سكر بزيادة كده؟ عشان احنا ممكن ناكله سادة من غير جبن من غير عسل، فهيبقى طعمه حلو قوي كده ان شاء الله. هنعجن بقى، نضيف شوية بشوية، ويفضل ان المية تكون دافية عشان تبقى العجينة مرتاحة معاكي. المية بتنضاف معلقة بمعلقة لحد ما تلاقيها لمت معاكي كده وحلوة وما بقتش تلزق زي ما احنا متعودين على العجينة على طول. دلوقتي بقى هضيف نص كوباية زيت عشان برضو العجينة تبقى بتلمع معايا وحلوة، وانا بفردها كمان ما تلمش. واحط الزيت وبعدين ابدأ اعجنها تاني. هتقولي لي بس كده خلصنا؟ هقولك خلصنا، بس ده فطير مشلتت عايز لت وعجن وشغلانه. هقولك لا، ما انا قايلالك في الاول هقولك على طريقه بحيث ان انتي ما تعجنيش كتير. لميت العجينه كده على بعضها بس شكرا. سيبيها بقى ترتاح ساعه 2، اقل حاجه نص ساعه. ليه بقى؟ عشان كل ما تسيبيها ترتاح هتلاقي العجينة بتفرد معاكي كويس بكل سهولة ومن غير مجهود كمان. ادهنيها بقى كده بزيت شوية بسيطة قوي كده، وغطي الطبق عشان بس الوش بتاعها ما ينشفش، وسيبيها بقى زي ما قلنا كده ترتاح ساعة 2. وبعدين ارجعي بقى دلوقتي خدي العجينة وقسميها ل3 قطع، عشان احنا هنعمل بالكيلو ده 3 فطاير وسط. عايزة تعملي واحدة كبيرة بس هتبقى عايزة مكان ورخامة كبيرة، او على ترابيزة كبيرة كده نظيفة تفردي العجينة كلها. بس انا بقولتلك انا هريحك خالص، هقولك طريقة سهلة خالص عشان ما تشيليش هم الفطير المشلتت، وهتعمليه في البيت بدل ما نروح نشتريه من بره عامل زي العيش وطعمه استغفر الله العظيم. لا، احنا هنعمله بنظافة بايدينا في البيت. ادهيني بقى يا ست الكل كده الرخامة بتاعتك، اول حاجة اللي انت بتفردي عليها شوية ميكس كده من السمنة على زيت على شوية زبدة، يعني المادة الدهنية اللي تعجبك. بس الفطير المشلتت اساسي فيه لازم يكون فيه عندك سمنة، ويفضل بقى لو حتة سمنة بلدي كده بتبقى ريحته في خطيرة وطعمه في حتة تانية. افردي العجينة على قد ما تقدري، وكل ما تفردي هتدهني بين كل طبقة وطبقة. لازم ندهن، الفطير المشلتت بيحب السمنة. هندهن كده ونكون كرمة كمان، ما نبخلش عليه بالسمنة اللي عندنا. هندهنه كويس قوي كده ونغرقه، وبعدين نبدأ نطبقه. هنطبقه ازاي بقى؟ هنطبقه زي ما انت شايفة كده، على اليمين على الشمال كده ومن فوق على تحت. بس كل ما زي ما احنا متفقين كل ما اطبق احط طبقة على طبقة ادهن بينهم بسمنة. وبعدها كده خلصت اول قطعة، ما احنا مقسمينهم ل3، هروح ركناها وبرضو مغطياها، واخد القطعة اللي بعدها. ايوه بعملها كده زي ما بيقولوا ايه بقى، زي شنطة كده. تمام، سبتها. هاخد القطعة التانية وابدأ اعمل فيها نفس اللي عملته في الاولى، برضو افرد وادهن. افرد قوي، شايفه انا شايفه الحركه ان انت تمسكي الطرف كده وتورقيه كده وترفعيه وتدخلي الهواء من تحته، ده بيطلعه مورق بقى، والطبقات بتاعته رفيعه قوي وبيبقى خفيف وحلو جدا، بيبقى طعمه حلو قوي. اتنيه وادهني، طبقي وادهني.
ويخلص السمنة اعملي غيرها مفيش مشكلة. احنا بس ايه هيكلفنا شوية سمنة بس هيدينا طعم الله اكبر ما شاء الله. هندهن برضو كده ونطبق لحد ما نخلص ال3 قطع وما تعمليه ما تخليهمش 4 عشان تطلع الفطيرة معاكي كده حلوة وبقلب كده وطبقاتها كتير هيبقى طعمه حلو. خلصنا دي برضو هنروح برضو عاملينها كده زي المكومينها كده وبعدين ونغطيها ونبدأ بالتالتة لحد بقى بنعمل الموضوع دوت في الأولى والتانية والتالتة. هناخد بقى دلوقتي صينية هندهنها برضو بالمادة الدهنية اللي معانا السمنة ونحط فيها ال3 فطاير اللي احنا عاملينهم ونعلمهم ان دي اول واحدة عملتها دي التانية دي التالتة وهغطيهم واحطهم فين في التلاجة برضو يرتاحوا. الفطير المشلتت بنتعبه معانا قوي في الفرد فلازم نريحه في النص هو بيحب الراحة مفيش مشكلة. خلينا برضو معاه للآخر. هناخد أول واحد بعد كده هنحطها في التلاجة حوالي ساعة أو نص ساعة لحد ما برضو العجينة ترتاح والسمنة تمسك وتجمد في العجين. هناخد برضو أول واحدة وهنبدأ نفردها تاني على نفس برضو الرخامة اللي احنا عاملين عليها. شايفة معايا لو ركزتي في العجينة هتلاقي الطبقات نفسها باينة الخطوط بتاعت الطبقات دي باينة. هنبدأ نعمل نفس اللي عملناه في أول خطوة هنفردها تاني وندهن تاني. ده ما تقلقيش ده مش هيبقى كرواسون ده هيبقى فطير ومورق وحلو قوي. الكرواسون بيختلف ان هو بيتعمل بزبدة. لو وصلتي بقى معايا لحد كده لحد الخطوة دي ما تنسيش بقى تعملي اللايك للفيديو وتشتركي في القناة عشان تشوفي كل جديد معانا ان شاء الله. خلصنا كده دهنا المرة دي بقى مش هنطبقها هنلفها رول. ليه؟ عشان هنعمل فطير شيك وحلو ومودرن احنا لازم نكون مختلفين. لفيناها يلا بقى يا حبيبتي كده ادهني الصينية بتاعتك او الصاجة اللي هتسوي عليها وبقى صينية ألمونيوم بتدي تسوية احلى بكتير. لف الرول كده على شكل دايرة وبططيها جوه الصينية بس ما تبططيهاش قوي عشان ما يبقاش رفيع. حرف الرول ده خليه لتحت عشان ما ينشفش منك وما يفردش منك وهي بتستوي. هنفردها بس كده فردة بسيطة كده مش لازم تملى الصينية كلها. وكده عملنا اول واحد. تعالي بقى معلقتين القشطة اللي احنا قلنا عليهم في الاول خالص ودي برضو حاجة اختيارية بتدهني بيهم الوش بيدي طعم رهيب وخطير. حتى لو انتي مش مستعملة سمنة بلدي دي بقى بتديها طعم حلو قوي قوي ان شاء الله. ادهني بيها هم بس كل واحدة ما هي معلقة ولو مش متوفرة يبقى ندهنه بنفس السمنة اللي كنا بنشتغل بيها. دلوقتي بقى على فرن ساخن هياخد 10 دقايق ودقيقتين 2 تحت الشواية وهتاخدي احلى فطير مشلتت هتدوقيه في حياتك. اقتصادي مورق خفيف مش دسم وكمان انضف من كده مش هتلاقي اطعم من كده مش هتلاقي. كفايه ان انتي عاملاه في بيتك بنفس السمنه بتاعتك. كلي بقى جنب جبنه بيضه جبنه قديمه عسل مش هتعرفي تقومي من قدام الاكله دي. ومورق وجميل ومش معجن ولا ماسك في بعضه. لو عجبك بقى لو عجبتك الطريقه بقى وعجبك الفطير متنسيش تعملي له لايك وتشتركي في القناه عشان يوصلك معايا كل جديد ان شاء الله. وقولي لي برضو ايه رايك في الفطير والف هنا على قلبكم.